لنتعلم اليوم أداة موجودة ضمن خلايا الإكسل. هذه الأداة تحتوي على قائمة من أسماء أوراق العمل. فإذا نحن الآن هذه الأداة تحتوي، إذا اخترنا خيار شيت 2 تذهب وتتبرمج وتفتح الورقة شيت 2. إذا اخترنا شيت 3 تذهب وتفتح شيت 3. فإذا هذه الأداة ما هي البرمجة التي تم ربطها؟ أولا تم كتابتها في الشيت 1، ليست بالزيس وورك بوك، بالشيت 1. الكتابة الأولى أننا عندما تتفاعل الورقة يقوم بحذف المحتويات. الأداة تقوم بحذف المحتويات وتأخذ ما هو موجود من أوراق العمل وتضمها إلى القائمة. فإذا تذهب وتبحث أن هذا الملف كم ورقة عمل موجودة، كم ورقة في داخلها، هذه الأسماء تشمل. هذه عندما تتفاعل الورقة. عندما ندخل إلى الشيت 1 تتبرمج هذه الأسطر. أما عندما نختار إحدى القوائم، إحدى الخيارات الموجودة ضمن الأداة، فيقول إذا الاختيار لم يكن هذا النص فإذا اذهب وفعل الخلية، اذهب وفعل الورقة التي تم تحديدها، التي تم اختيارها. فإذا نحن اخترنا خيار، هذا الخيار نصه هو عبارة عن اسم ورقة موجودة، فإذا يقول اذهب إلى الورقة التي اسمها كذا، التي اسمها توافق الاختيار الذي تم تحديده، وسيلكت أي أن اذهب وحدد هذه الورقة. أما غير ذلك، إذا if كانت لا، فإذا اذهب وضع هذا النص ضمن إدخالات هذه الأداة. لنلاحظ الآن عندما نضيف ورقة جديدة ونذهب إلى الورقة الأولى، نلاحظ أن الورقة الجديدة أيضا أصبحت مفعلة، لأننا تعلمنا أننا عندما ندخل على الشيت 1 تذهب وتبحث عن كل الأوراق التي تم إضافتها أو تسميتها. فإذا لنفترض نحن سمينا هذه الورقة، الدخول الآن تم تحديث البيانات وتم التغيير. أما عندما ننقض فإذا تسمى وتذهب إلى البرمجة التي تقول اذهب وادخل وحدد الورقة التي اسمها الاسم الذي تم اختياره. برمجة جدا جميلة ومفيدة تتخاطب بين ملفات الإكسل والفيجوال بيزك. لا يوجد فورم، لا يوجد نماذج، إنما التخاطب مباشر عن طريق خلايا الإكسل. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.